يا حص ابو حسني درك لها الغني، يا حص ابو حسني، يا حص ابو حسني. نعم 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 يا قلبي يا قلبي، مين عم بيناديني؟ انا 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 ابو راشد. امور يا حباب. ما يأمر عليك ظالم، الحقيقة أنا بعتني لعندك أبو حسني دركلها. خير، غليت لي قلبي. شو بقى أبو حسني؟ أبو حسني بيسلم عليك وبيقلا لا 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 لا، مستحيل، امبوسيبل، ولا بأي شكل من الأشكال. هو يلي قال لي قلك إنه إذا لا يقلك ولا تقلي، مستحيل، لا يحلم بهالشي أبدا أبدا. خليني كمل كلامي، اعمل معروف. أبو حسني بيقلك لا تكمل كلامك، عرفت شو بدك تقلي. بتروح بتقله لأبو حسني إني أنا لهلأ ما عطيته شي، بقى لا يزعل ولا يقلق. من هلأ ورايح العصمالية رح تصير بين إيديه مليون مليون، بقى خليه ينبسط ويفرح ويتسلى ويسافر. هيك رب العالمين من عنده مسخرني لخدمته. غيره في شي؟ لا سلامتك. طيب الله يسلمك، أورفوار. معقول معقول فقير مثلي عم يشتغل ليل نهار والنتيجة ما عم يطالع ميت برغوت بآخر يومه، بينما أبو حسني الغني يلي معه مصاري قد الدنيا عم يتأفف ويتزمر من المصاري وعم يهرب منها وحظه كل ماله عم يقوى ويزيد؟ معقول يا ربي يا ربي معقول؟ طيب بما اني تعرفت على هالمكان وعرفت بير الحظ، ليش ما بنادي على حظي وبتعرف عليه؟ بركي اذا ترجيته وتوسلت له بيطلع ابن حلال وبيضحك لي. يا حظ ابو راشد الفقير، يا حظ ابو راشد، يا حظ ابو راشد. مين وهاد؟ أنا. هم شكهم. ما في أمل أعطيك لا مال ولا فضة. ما بعتقد أرضيك ولا بعتقد ترضى. ما في أمل أعطيك لا مال ولا فضة. ما بعتقد ارضيك ولا بعتقد ترضى. حاجه تحوس حوالي بقى، اثبت بارضك بترجاك. هم شكهم. بس انت اهدى لحظه واحده حتى افهم منك. انا حظك المسخم، انا حظك المشحر، انا حظك المسخم، انا حظك. اصبح يا حظي المسخم، يا حظي الافكح، بترجاك اتوسل اليك. انا شغلي واقف وحالي عدم، وصار عمري هالعمر وانا عم اشتغل ليل نهار بترقيع البوابيج والصرامي، والنتيجه على فافوش. وحضرتك ما ضحكت لي مره واحده، بقى ببوس ايدك. يا حظي الافصع، يا حظي الافكح، اتوسل اليك اضحك لي شوي حتى ارتاح بهالايام يلي باقيه من عمري، والك الثواب والاجر. ولا ولا حمار، مين سمح لك ترفع الكلفه بيناتنا؟ ولا شفت حالك انه صار معك سبيك دعب قمت رفعت راسك؟ اعوذ بالله. انا ما شفت حالي، انا أنا حتى سبيكة الذهب كان فيني أحرمك منها، بس للأسف كنت مشغول. ولو كنت مشغول بتصليح وتر الربابة كنت قدرت أحرمك منها، فهمت ولا لا؟ فهمت لك أجدب؟ ولا عدلك الحكي؟ ما في أمل أعطيك لا سنة فضة،
ما بعتد أرضيك ولا بعتد ترضى، ما في أمل أعطيك لا مال ولا فضة، ما بعتد أرضيك ولا بعتد ترضى. يا حظ المعتر، يا حظ المسخم، يا حظ ابو راشد المنيل، لك مشان الله اضحك لي مره واحده بس وعطيني سبيكه مثل هي يستر عرضك، الهي وفقك مشان ما في امل اعطيك الماس ولا فضه، وما بعتقد ارضيك ولا بعتقد ترضى، ما في امل اعطيك لا مال ولا فضه، وما بعتقد ارضيك ولا بعتقد ترضى. واللي ما عنده حظ لا يتعب ولا يشقى، هم شكبم هم شكبم هم شكبم هم شكبم.